حياكم الله. اليوم بنتكلم عن برنامج رعاية الأم الحامل في المرفق الصحي. فمتابعة الحمل ضرورية لضمان صحة الأم والجنين، ويتلخص برنامج رعاية الحوامل ب4 زيارات أساسية إلى المرفق الصحي وقابلة للزيادة في حال الاحتياج لذلك. الزيارة الأولى، ويجب أن تكون خلال ال3 الأشهر الأولى، فيتم فيها قياس الضغط لمتابعة انتظامه خلال كل الزيارات والتعامل مع أي تغيير قد يطرأ، وقياس الوزن، وتكون الزيادة خلال هذه المرحلة من كيلو إلى 2 كيلوغرام فقط. كما يجب عمل جهاز السونار لمعرفة عمر الحمل والتأكد من نبض الجنين والذي يظهر في الأسبوع السابع. كما يتم تحديد تاريخ الولادة المتوقع، ويمكن معرفة هل هو حمل أحادي أو توأم. بعد ذلك تقوم الطبيبة بعمل فحص عام وسؤالها عن بعض المشاكل التي قد تكون تعرضت لها من قبل خلال الحمل، وعن قابليتها للتحسس من أي أدوية أو وجود أي أمراض وراثية. ويتم عمل فحص الدم لمعرفة نسبة الدم ونسبة السكر وفصيلة الدم، والكشف عن الفيروسات منها الكبد الوبائي B و C، ونقص المناعة المكتسب والزهري. وعمل فحص البول لمعرفة وجود التهابات أو وجود بروتين أو سكر في البول. وبعد ذلك يتم تحديد هل ستتابع حملها كحالة عادية ببرنامج 4 زيارات، أم أنها تحتاج إلى رعاية خاصة وزيادة في عدد الزيارات بسبب بعض المشاكل الصحية التي عانت منها سابقا أو تعاني منها الآن. خلال هذه الزيارة سوف يتم إعطاؤها حمض الفوليك كجرعة يومية تؤخذ خلال الأشهر ال3 الأولى، لما له من دور في الوقاية من حدوث من أي مشاكل في تكوين الجنين، وأخذ أول جرعة للقاح القزاز. بهذا نكون قد استعرضنا تفاصيل الزيارة الأولى داخل عيادة رعاية الحوامل، ونكمل بقية الزيارات في الحلقة القادمة، ودمتم سالمين.